اقول له اقرا السؤال ايش مكتوب؟ يقول لي استاذ جد. اقول له شنو جد؟ يقول استاذ فعل امر مبني على السكون. okay، ما نريد الاعراب حبيبي. Again بروح الحسين. حافظ جدول 11؟ جدول الواحد ما حافظه. بينك وبين اختك اكو ايون مشترك، منو؟ النعال. انجماد. جبت الانجماد خليتها بعقلك، قلت له يا عقل الانجماد ماص لو باعث؟ قال لك روح، شنو جاي تسالني انت؟ روح انا نايم، انا نايم ما اقدر. اذا العقل ما دا يشتغل. هاي حروف علة مجموعات بكلمة. عيب يا ولد، يا ولد عيب، انت زلمة خشن، عيب، انت فطحل، شنو يا ولد شنو؟ عيب، هاي البنات يقولوها. اي مو انت زلمة خشن فطحل، عيب. دا اشرح المشتقات، المقام في مشتقة البسط ناقص البسط في مشتقة المقام على المقام التربيعي، يمكن تتذكروه هذا كان طالب قال كل شيء فهمت، بس اكو شغله واحدة لو اقول قال هو البسط الفوق لو جوا. يعني هذا ايش يعاني؟ اختزال؟ اضرب السبوره كله؟ صار لي ساعة شو احكي؟ مو اقول يسار سين سين تاكسود السين ويا السين. Delta P يساوي لنا 3019909، هذا الاثير الى اسيا، بعدين انطياكم. الاستاذ احنا مو مرات رمضان يجي بالصيف ويجي بالشتاء؟ قلت له اي. كان يقول الاستاذ زين اذا اجى رمضان ويا محرم، زين احنا نمشي لزيارة لو نصوم؟ وفي النهاية لا تنسوا like والاشتراك في القناة. مع السلامة.